عسلامة البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. كالعادة نرحب بالمشتركين والمشتركات الجدد اللي تزادولي اخر ايامات للقناة. مرحبا بكم، تشرفوني وتنوروني، ان شاء الله تشوفوا حاجة تعجبكم يا ربي. وقبل كل شيء نحب نقدم تحية كبيرة برشا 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 المروة اللي هي ام خليل، اللي ما كنتش نتوقع باش تخلي لي commentaire في القناة. بصراحة فرحتني برشا برشا برشا، وهي راهي معروفة من قبل، ديما تدعم ديما تدعم، وناس تشكك في مصداقيتها، خاطر نفسيات مرضى بصراحة. هما اللي تبعوا فيها يعرفوها اللي هي إنسانة نظيفة. هو العبد راهو يظهر على وجهه، باينة من وجهها، يعني العبد سماتهم على وجوههم. بصراحة ديما تدعم في القنوات الجدد، اللي يتمنى الخير لغيره راهو يجيه أكثر وأكثر وأكثر. وأنا ما زلت في بداياتي، ما كنتش نتوقع الحقيقة نقرأ ونعاود في الاسم أم خليل، la vraie أم خليل، la fameuse أم خليل. مشيت دخلت القناة طلعت أم خليل. بالحق ربي يفضلها وربي يخليها وربي إن شاء الله يرزقها أضعاف أضعاف ما تتمناه للغير يا الله، وربي يحماها من نفسيات المرضى ويحمينا كلنا. نرجعوا للفيديو متاعنا، الفيديو جديدة متاع اليوم باش ننظفوا البلكونات. العجاج بصراحة هو الفيديو راهو على نهارين نظفت. حبيت نبدأ بالبلكون اللي على جنب هذايا ننشر فيه الدبش بعد ما نغسله. حبيت نجرب نشوف est-ce que كي ننظف مازال عجاج ولا لا، وهي رجعت بعد، معناها مازال موجود الغبرة، عاودت تجملت. donc البلكون نتاع الجهة الأخرى نظفته من غدوة. باش تشوفوا برشا عجاج في فيديوهاتي، خاطر تعرفوا الخليج في الصحراء، donc bien sûr عجاج. وراهو على فكرة العجاج من طقسي المفضل، العجاج والريح نموت عليهم. راجلي حاير فيا قال لي مخك مركب باللعوج ولا شنو، فماش في حياتي واحد يحب العجاج. قلت له انا نحب العجاج، نموت على الريح هكا، طقسي المفضل. وراني نكره الصيف، نكره الصيف كره شديد، يعني ما نجمش نعيش فيه، انا كائن شتوي بامتياز. donc يا البنات، هذايا البلكون الاولاني جربت نظفته باش نشوف كما قلت لكم مازال ولا لا. لهنا من ما ريت كي نبدا ننظف في العجاج ما نجيبش المصلحه ونلم الغبره قبل، لا، على خاطر ال poussière très fine، يعني كي هكا نفرح تطلع وتدخلي للدار، راهي جويده جويده، مش كيف العجاج متاعنا كي تفرح ويتجمل في كدس واحد، لا هذايا تفرح ويدخل لك هكا في الدار، يدخل لي وزيد فما الريحه ديما جايه دخلت لي ال courant d'air داخلي للدار، باش ترجع لي كل غاديكا. donc direct بالسطل الشهير ونصب الماء direct باش يتعدى. سيفونه كبيره ما تقلقش، يعني ما تتسدش، امورها واضحه. donc direct نسيب الماء ونجيب ال raclette ونبدا حتى ريتو الجوانب هذيك نحاول ديما ننظفهم خاطر يشدوا زاد الغبره. وكا ما تركزوش زاده مع الشلاكه اللي لبستها، خاطر شلاكه البلكون هذيك حاطينها taille كبير بالطبيعه باش نجم يلبسها راجلي ونلبسها انا، خير من نحط وحده صغيره يبدا واحل فيها. donc من غير ما تركزوا برشا معاها. الفيديو باش نخليه مش قوي الصوت نتاعو، باش نخلي الصوت نتاع التنظيف وتشلبيق الماء، خاطر شخصيا يعني كنت نتفرج على روتينات نتاع النساء نحب نسمع هاك الماء وصوت ال raclette وصوت القضية، يحمسني هكا باش ننظف الكل. لهنا بطبيعة بعد ما كملت فما شوية ما تخلي، نظفت البلاصة هذيك. منعرفش ال raclette هذيك عندكم المساحة، منعرفش شنو اسمها بالضبط، فيها ال tank متاع الماء تحط فيه ماء ورغوة ولا ماء وصابون، ماء وكاجولين اللي تحب عليه، وترش منها هي و direct تعدي الخيشة اللي فيها، معناها deux en un، ماء وخيشة وكل شيء، خير من التطبيس وكل شيء. من بعد كي تكمل تنحيها هذيك ب scratch، نحاول تمشي تمصمصها. شفت منها في تونس خاطر حبيت ناخذ منها لأمي، موجودة في تونس، كان تحبون نحط لكم ال lien تاعها. وننصحكم بصراحة ياسر pratique وتسهل برشا، surtout ما نحبش نطبس ونحبش نتعب برشا. سهلة فش فش و tic tac بالخيشه متاعها. لهنا تعديت للثاني، هذايا من غدوة راهو ماهوش نفس النهار. كالعادة كيما حكيت لكم direct نسيب الماء، ما نعملش ما نفرحش باش ما تهيجليش الغبرة. ونبدا ريتو الحاجات الكحول هذيك وسخ حمامي البنات، تعرفوا سخانه وكلهم معناها يركشوا في الظل، يركشونا هكا في نعرفش وقتاش وقتهم بالضبط يجي يركش غاديكا، donc ديما يعملوا الوسخ نتاعهم. ما عندنا ما نعملوا لهم، كائنات مسكينه. يعني تخيلوا في السخانه 50 شنو يحسوا. ديما نحط لهم هكا شوية ماء في قاعدة بوزه وساعات نحط لهم طرف كسكسي، طرف حاجات هكا ياكلوها. ان شاء الله ربي يرحمنا من السخانه ويرحمهم. هذيك اختي كانت تغني على ولدي. جوني خواتي الاثنين من الامارات يخدموا هما غاديكا. تو نهبط ان شاء الله، مازلت ما منتجتش الفيديوهات. بحذايا 3 ايام، 3 ايام ما يخدموش، جو بحذايا. توحشوا ولدي خاطر اخر مرة شافوه في روحت لتونس افريل، اي افريل، اي روحت اخر افريل اخر مرة هذيك شافوهم. déjà جينا مع بعضنا في الطيارة لقطر، وبعد هما عملوا escale في قطر، بدلوا للامارات وانا روحت على روحي للدوحة. donc presque 3 شهور، 3 شهور ما شافوش ولدي. هكا علاش تغني عليه وفرحانة بيه، يلعبوا بيه. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're my whole. Just so you know, you're mine for sure. Yeah. You're mine for sure. Yeah. Ooh, you're mine for sure. Bien sûr في الاخر ديما نجيب l'aspirateur هذايا. شريته من هنا، يمشي للبلايص الصغار اللي ما نجمش نوصل لهم بال aspirateur الكبير. ماهوش تابع، يتباع وحده، ماهوش تابع الكبير. donc تو في فيديو اخرى نفسر لكم ونوري لكم بالكدا. عندي الكبيرة، عندي هذايا بصراحة للكرهبة، بلايص ما تنجمش توصل لها، تبدا متخبيه شوي. و bien sûr مش كافي، لازمني نعمل مسحه لانجات، خاطر كيما تشوفوا ريتو الغبرة هذيك حوصله متاع 4 3 ايام، راه ما تقولوش حاجة كبيرة، معناها متاع شهر ولا شهرين، 3 ايام هكاكا. لازم ديما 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 هكا نعاود aspirateur ومن بعدها ال lingettes لازم.